راح اشتغل ويا زهراء اني عقيل. هلا. اي يعني. هلا. لا. وان حمود وبصفه تاج، اي لا يوقف. خاطرك. هشد عن ثوب الواحد. الو عقيل، راح اجي للعراق ونشتغل انا وياك سوا، تمام؟ الو زهراء. ملاك. راح ادز لك وحضريني. يلا okay. هم يذبولك حكي زهراء؟ لا. يقول حلوة بالحقيقة. شايفها؟ شايفها. وين شايفها؟ انت ايش دخلك عقيل؟ ملاك عقيل دخل. انت حكيت ما تعرف انت لا شايفها. لا، الله يحفظها الله يحفظها، حلوة حلوة. صافي قول لي خل اروح. وين شايف؟ غبقوس عركة. صارت عركة وزهراء. لا هذا الحب لا ماري. اهداء الزهراء. حلو مرتاح. من العدل من الراحة. ما مرتاح، ساكت والسوالف دي مال صياح. ابوع له بحقد وبداخلي اتمنى. صافي. الو. صحنا ابو ناناس. ابو ناناس. شكرا ما قصرت. حبيبي حبيبي. شنو؟ بصيغة ولد انا جاي اخابر شبيك. ها عبالي.